صباح الخير على كل أوفياء الإذاعة القريبة منكم ميت راديو. أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اليوم من برنامجكم صحة وسلامة، والموعد اليوم هو رفقة الدكتور مصطفى الودغيري، طبيب أخصائي في الطب الباطني وأمراض الشيخوخة. صباح الخير دكتور الودغيري، أهلا وسهلا بك. صباح الخير أخت عفاف، مرحبا بك معنا اليوم. بارك الله فيك، شكرا. اليوم إن شاء الله الموضوع ديالنا غادي يكون على مشاكل التنفس خلال النوم، وتحديدا انقطاع التنفس في النوم. فوقاش كيكون هذا المشكل مرض وفوقاش كيكون عرض، يعني مجرد علامة ربما مرتبطة بمشاكل صحية أخرى. شكون هما أكثر الناس اللي كيكونوا عرضة لهذا المشكل الصحي؟ واش عنده علاقة بالسن أو لا؟ هذه مجموعة من الأسئلة اللي غادي إن شاء الله نجاوبوا عليها اليوم من خلال برنامجكم صحة وسلامة وعلى ميت راديو الإذاعة القريبة منكم. كيمكن لكم طرحوا أي سؤال عنده علاقة بالموضوع عن طريق الأرقام اللي هي مفتوحة دائما وراها الإشارة 05 22 46 72 50 51 أو 52. بإمكانكم أيضا تواصلوا معنا عن طريق الرقم 50 80 إلا كتبتوا في أول SMS اللي غادي نتبعتوا به كلمة صحة SAHA، خليتوا فراغ صغير وبعثتوا بسؤالكم للرقم 50 80. ففي البداية معك دكتور مصطفى الودغيري، المشكل ديال انقطاع التنفس خلال النوم، واش هو مرض بحد ذاته أو لربما هو علامة كتدل على مشكل صحي آخر؟ نعم أخت عفاف، هو مشكل صحي كبير، يعني ربما هذه السنوات الأخيرة ما كانش معروف بزاف، يعني كنتكلموا عليه مؤخرا. هو مشكل صحي، هو ليس بمرض ولكن هو متلازمة، يعني في مجموعة ديال الأعراض، حالة يعني سريرية. الناس في خلال النوم ديالهم غيبدا ينقطع التنفس، وبالتالي غيولي عندهم واحد الشخير اللي هو قوي جدا في الليل. وهذا انقطاع التنفس كيجعل ان الاكسجين ما يوصلش مزيان للدماغ، وبالتالي يقدروا يبانوا اعراض كثيره. حاله مرضيه كتصيب الرجال وكتصيب النساء، لكن مجموعه ديال الاشخاص كيكون اكثر عرضه لهذا المشكل هذا ديال انقطاع التنفس خلال النوم، بالفرنسي ما يسمى بسندروم دابني دو سومي، معروف كثير حاليا في يعني عند الاطباء، ولينا يعني قلبوا عليه كثير، لأن تبين أنه كيقدر يعطي مشاكل صحية من بعد اللي ما تخدش بعين الاعتبار وما تمش يعني علاجه في أقرب وقت. كيف ما قلنا أنه كيصيب الرجال وكيصيب النساء تقريبا نفس الحدة. السن هو مع التقدم في السن ربما يولي الحالات اكثر، حالات قليله عند الاطفال، خصوصا عند الناس مع التقدم في السن. لكن اللي بغيت نشير انه خصوصا الناس اللي عندهم زياده في الوزن، كنا تكلمنا في حلقه ماضيه على المشكل ديال زياده في الوزن او يعني السمنه. هاد الناس كيكونوا اكثر عرضه، كيف ما غنشرحوا من بعد علاش، لان كيكون عندهم مشكل ديال المسالك الهوائيه خلال النوم، كيكون انسداد ديال المسالك الهوائيه، وبالتالي كيكون اضطرابات في التنفس، وكينتج عنها توقفات في التنفس في الليل او في النوم. فالناس خصوصا اللي عندهم زياده في الوزن، الناس اللي عندهم حالات عائليه اللي كتلقى الاب او الام عندهم نفس المشكل، ممكن انه الاولاد ديالهم حتى يكون عندهم نفس المشكل. الناس اللي عندهم بعض الحالات اللي هي نقولوا انه الفيزيولوجيا او يعني عندهم مشكل في اللسان، ربما كاين اللي عندهم اللسان كيكون شويه كبير على الحجم الطبيعي، او كيكون المشكل ديال الدقن كيكون ربما راجع شويه اللور، ما كيكونش في الحاله الطبيعيه. يعني هي حالات يعني الانسان كيتزاد في هذه الحاله، لكن مع الوقت ربما انه يقدر يتسبب لهذا ديال التوقف، يعني كتكون مشاكل خلقيه ايضا. خلقيه بالضبط. كذلك كاين بعض العوامل اللي كتجعل انه الناس يقدروا يبان لهم هذا المشكل. الناس اللي كينعسوا كثير على الظهر ديالهم، هي معروف انه في السنه الشخص انه ينعس على الجهه اليمنى وماشي الجهه اليسرى باش القلب ما يكونش عليه ضغط. اليوم راه حتى علميا هذا الشيء عنده تفسير، ثبت علميا هذا مثال ان الناس اللي كينعسوا على الظهر ديالهم داك الراس ديالهم كيبقى يعني مهزوز، وانه بالتالي المسالك الهوائيه ديالهم كتولي كتسد بشويه، خصوصا ملي كيكون قلنا الناس اللي عندهم زياده في الوزن او عندهم مشكل، هذا المشكل خلقي كيف ما تكلمنا عليه. الناس اللي كيتناولوا كذلك بعض الادويه اللي اللي كتعطي يعني باش كيعمل المشكل ديال النوم، كياخذوا ادويه باش كتسهل النوم، ولكن مع الاسف كيبانوا يعني مشاكل صحيه من بعد. فهو مشكل صحي على حسب دراسات، تقريبا 5% ديال الناس يقدروا يتصاوبوا هذا المشكل هذا. مع الاسف عدد كبير ديال الاشخاص ما كيتمش التشخيص ديال هذا المرض، لان كيلاحظوا انه كاين الشخير
في الليل ربما كيقولوا مساله اللي هي طبيعيه، او الاب ديالو كان كيشخو، ام ديالو كانت كتشخو، في مساله طبيعيه. فهي ملي يكون هذا الشخير، غير باش ننبه واحد المساله، ماشي اي واحد كيشخر كثير بالليل عنده هذا المشكل. كيكون هذا الشخير، وكيكون هذا الانسان كينوض في الصباح. غنتكلموا على العلامات. فكينوض في الصباح داك قله النوم اللي ما نعش في الليل كتنعكس سلبا في خلال يعني اليوم. نعم. وربما انتم يعني لما كتكون زياره من المرضى لكم دكتور مصطفى الودغيري كيشرحوا الحاله اكثر، كيفاش كيوصفوها انقطاع التنفس خلال النوم؟ ممتاز. هو الاخت عفاف، لان خلال النوم الانسان يعني ما كيحسش بهذه العلامات، ربما حتى الشخير يقدر ما يعطيش اهميه. فالناس اللي عايشين مع الشخص هما اللي كيلاحظوا، الزوج او الزوجه كيلاحظوا ان الشخص كيشخر كثير بالليل، وواحد الوقيته بحال اللي كتقطع فيه النفس، فكيولي واحد بعد الثواني وكيرجع يتنفس بصفه عاديه. هذه الحاله هذه كتقدر توقع كثير في اليوم، في الليل. فيقدر توقع 10 مرات او 20 مره او اكثر في الساعه. حتى في التشخيص كنعملوا واحد الاله باش كنشوفوا هذا انقطاع التنفس في خلال النوم، وكنشوفوا ان هذا الانقطاع يقدر يكون يوصل اكثر من 40 او 50 مره في الساعه. فبالتالي كيكون الانسان كيدوز واحد الليله ما كيكونش مرتاح. فداك عدم النوم يعني اللي هو طبيعي واللي ياخذ فيه القسط ديال الراحه كينعكس سلبا خلال اليوم. باش كيحس الانسان في اليوم؟ كيحس داك ملي يكون في الصباح كيحس بلسانه ناشف، لان كيكون غالبا ناعس وفمه مفتوح. كيحس بالعياء، كيحس بالم ديال صداع في الراس. في خلال اليوم كتلقاه ما يقدرش يقوم يزاول يعني العمل الطبيعي ديالو، او الامور اللي هي طبيعيه يقدر يديرها اي شخص. كتلقاه ربما غير يجلس في واحد المكان معين واحد الفتره وجيزه غيبدا ينعس، غيبدا يحس راسو كيترخى وكيبدا ينعس، يقدر يبدا يشخر حتى خلال اليوم. نعم. وكذلك انه في الليل اللي كيكون كثير، ومعروف انه كيكون داك الشخير كثير بالليل، وكيكون الانسان ربما حتى يقدر يفيق في الليل، يبقى يفيق يمشي للمرحاض، لان ما كيكونش داك النوم، ما كيكونش مرتاح. فهادو هما العلامات الاساسيه اللي كنلاحظوها. كيلاحظها خصوصا الناس المحيط اللي عايشين مع المريض، ولكن كذلك ملي كنسولوا المريض كيعطينا هذه العلامات اللي كتقدروا تساعدنا باش نشخصوا. التشخيص مهم جدا، لان الحمد لله كاين حاليا كاين علاج غنتكلموا عليه من بعد. فكاين علاج اللي غادي يحسن واحد الصفه مهمه لجوده الحياه، لان الاخت عفاف كتعرف ان الواحد اللي ما نعسش مزيان بالليل فاليوم ما يكونش طبيعي، غينعكس سلبا على الحياه اليوميه والخدمه ديالو. وثبت علميا انه كيكونوا مشاكل في الحوادث ديال العمل، حوادث السير. بحسب بعض الدراسات اكثر 6 مرات حوادث السير كثيره عند هاد الناس اللي عندهم هذه لان التركيز ما كاينش التركيز بالضبط، كيفقد داك التركيز، داك العياء اللي كيحس به في النهار. فملي يكون ربما في السياقه، خصوصا الناس اللي كيسافروا، فيقدر داك يغيب ويقدر يوقع حوادث السير. نعم. وفي تواصلنا مع المستمعين الكرام، معنا فاطمه على الخط من مدينه مكناس. صباح الخير فاطمه. شكرا اخت عفاف. مرحبا بك. شكرا دكتور الودغيري. مرحبا، اهلا وسهلا. دكتور، انا دابا تيتقطع لي التنفس بالليل. نعم. ما تيمشيش في الناس، ولكن يلا تبغي تديني عيني كيتقع لي داك التنفس، كيجيني بحال شي عرق تيدير لي طن في الراس ديالي. نعم. صافي ما تنبقاش خصني ما ننعس. نعم. هذه المساله كتحس بها يعني انت ناعسه، ولا كيشوفها يعني الناس اللي معاك في البيت كيلاحظوها؟ غير ملي تنبغي ننعس، واخا نكون يلا بغي يديني ننعس وانا جالسه كتجيني داك الحاله. يعني كتحسي بها؟ تنحس بها. ما تيجيني لا خير لا والو. نعم. يعني انت واعيه ماشي في الليل واعيه بها. بحال تيجيوني الدقات، غادي نقصوا لي الدقات وراسي كيتزير بحال تقول. نعم. فاطمه مازال معنا؟ للاسف انقطع معنا الاتصال دكتور ودغيري. قبل ما نجاوبوا على فاطمه نمشيو ناخذوا كذلك حكيم على الخط معنا من اليوسفيه. صباح الخير حكيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. تحياتي الدكتور. مرحبا. الله يجزيك بخير، كنشكركم على هذا البرنامج. العفو حكيم، مرحبا بك معنا. بس عندي واحد المشكل، الله يجزيك بخير. في التنفس. نعم. وما كانش عندي من قبل هذا المشكل. نعم. السبب هو انني كنت واحد المره شديت واحد التيه وكنجبد الماء من واحد البرميل وحل لي الماء، ومن تما وقع لي واحد المشكل في التنفس. من تما بقيت الى نعس بالليل كنتخنق بعض المرات حتى كنوض في الليل. شنو قالت بالضبط المشكل؟ وحل لي غير داك الماء. نعم.
وحل لي داك الماء وبديت كنشهق تمشي تنموت. نعم. اسمح لي، شنو كان في الفم ديالك؟ كنتي عاملو في الفم ديالك حكيم؟ كنجرب الماء من البرميل عاد نعم. عادي نقي ماشي شي حاجه، وحل لي داك الماء. وليت ديك الساعه كتكحب شي شويه ربما بحال تخنق ديك الساعه. نعم الفصول. نعم. ومن تما عندك هذه المشكله حكيم ما مشاش؟ من تما بقى كاين دابا لا نعس بالليل كيوقع لي، اما بحال هكا يعني بحال هكا عادي، الا كحبت شي كحبان شويه كيعاود يوقع لي هذاك المشكل. كتخنق. نعم. شحال في العمر ديالك حكيم؟ 4 مارس 1980. واخا كتدخن لا؟ لا ما كنتكني. واخا. نعم، نجاوب ان شاء الله على سؤالك. شكرا لك حكيم، تواصلتي معنا من اليوسفيه. نبداو باول سؤال كان من عند فاطمه من مكناس. دكتور ودغيري، والحاله اللي كتوقع ليها هي قالت بمجرد ما كتبغي تديها عينها يعني كتكون واعيه بها، كتحس بديك الحاله لما كتوقع. نعم، هذه ما عندهاش علاقه بهذا المشكل اللي كنتكلموا عليه ديال انقطاع التنفس خلال النوم او لو سيندروم دابني دو سومي. هذه حاله ربما حاله يعني خصو نشوف طبيب اخصائي في امراض الانف والحنجره باش نشوف ما كاينش شي مشكل في التنفس. ربما يكون كذلك مشكل ضغط نفسي اللي كيجعل انها كتوقفات، لان هي واعيه بالشيء اللي كيوقع لها في الليل. ما كاينش مشكل ديال التشخيص عليه، كتنعس عادي. ربما داك التوقفات ربما يكون منين تشوف الطبيب الاخصائي في الانف والحنجره يتيقن بان ما كاينش مشكل في القصبات او في المسالك الهوائيه. ربما يقدر يكون غير فقط مشكل ديال الضغط النفسي اللي كيقدر في بعض الحالات يتسبب في هاد الاضطرابات في النوم، وكنعطيو بعض الادويه باش الانسان كيقدر فعلا كنقولوا دائما تغيير نمط الحياه مهم جدا باش الانسان يقدر ينعس على راحته. واخا. بالنسبه للحكيم من اليوسفيه، هو كان حادث اللي وقع نعم، ليه. هذا واحد ان شوك، يعني واحد صدمه. ربما هو ديك الوقيته فاش يعني كان كيجبد الماء داز له شويه شهق، داز له شويه في الصدر ديالو، فبدا داك الكحبه ديك يعني فوسفوت كتوقع بعض الحالات. الناس ربما في بعض الحالات الناس متقدمين في السن او عندهم مشاكل في الدماغ، ملي كياكلوا بعض المرات داك الاكل او داك الماء كيدوز لهم في القصبات الهوائيه، كيوليو بالتالي داك الكحبه اللي كتجي كردة فعل، فكيولي الانسان كيكحب. هو هذه ربما كانت صدمه ليلو، فربما كيتفكر هذه الحاله هذه انه في الليل ملي بعد الحال كيبدا ينقطع فيه النفس. حتى هنا غالبا مشكل صدمه نفسيه اللي ربما حتى كاين طرق ديال العلاج ديالها ماشي مشكل. من بعد حكيم من اليوسفيه، هذه المره غادي نتواصلوا مع عائشه على الخط معنا من الرشيديه. صباح الخير عائشه. صباح الخير اختي. عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. لاباس؟ الحمد لله عائشه. الله يجزيك بخير. بغيت نسول الدكتور، انا كنكون ناعسه كنبقى تقطع فيا النفس، حتى كيفيقوني الدراري كيقولوا لي ماما مالك. نعم ما عرفتش انا وعندك زعما ما كانوش انا بالليل ولا شي حاجه، ولكن المهم كانوا الصباح مدقدقه في صحتي. فعلا. وعندك المشكل ديال الشخيره عائشه؟ نعم. كتشخري في الليل؟ كنشخر حتى كيبداو يفيقوا لي الدراري، كيقولوا حتى كيتخلعوا كيقولوا. نعم. وكيفاش في النهار كيفاش كدوز النهار ديالك؟ قلتي كتكون عيانه يعني فاشله؟ لا الا نصب بكري زعما نصب شويه بكري قبل شويه ما يسخن الحال كنكون مزيانه. الا نعست شويه حتى لديك السعود لا صحتي النهار كامله كتكون. داك النهار كدوزو عيانه او ما تقدرش زعما شويه. المهم خصني نصب شويه بكريانه. نعم. الا ما نصب بكري المهم النهار كامل ديالي كنكون ماشي حتى تما. وكي داير الوزن ديالك اختي عائشه؟ الوزن ديالك عادي ما ضعيفه بنيت انا كاع. نعم. ما كاينش ما كتعالجش على شي امراض مزمنه او ما عندكش؟ لا عندي هذه الحساسيه ديال هذا الشهر دابا. عندك الحساسيه؟ مشكل الحساسيه؟ اشنو عندك الحساسيه؟ غير فصل الربيع عائشه؟ هذا وقت الزيتون دابا عندنا في رشيديه كتجيني الزيتون. نعم. واخا عائشه، نجاوب على سؤالك. شكرا معنا من الرشيديه. ربما عائشه هي في الحاله ديالها في الموضوع اللي كنتكلموا عليه اليوم، لانه قالت غير الوليدات ديالها اللي كيردوا لها البال وكيفيقوها. بالضبط. هذه يعني حاله يعني كيف ما تكلمنا في بدايه الحلقه ان فعلا الشخص يقدر ما يحس بشي حاجه لانه ناعس بالليل، حتى داك الشخير ما كيحسش به الانسان ملي كيشخر بالليل، ما كيحسش بداك الشخير. الناس اللي عايشين معاه اللي كيشوفوا كيلاحظوا انه داك الشخير كثير بزاف، وكيلاحظ داك التوقفات في انقطاعات في التنفس اللي كتكون كثيره وكتكون مزعجه. فهما الوليدات ديالها تكلموا يعني معها انها فعلا كتوقف في التنفس. حنا قلنا انهم الناس اكثر عرضه للمشكل الناس اللي عندهم زياده في الوزن، لكن هناك اشخاص اللي عندهم وزن عادي وكذلك مصابين بهذا المشكل. فكننصح الاخت عائشه ان توجه في اقرب وقت للطبيب اخصائي، اما الامراض الصدريه او الاطباء الاخصائيين في امراض في الانف والحنجره، لانهما اللي غيقدروا يديروا يشخصوا واحد الاله اللي كان كيوضعها الشخص في الليل، وكان كنسجلوا هذه التوقفات
ديال التنفس. كاين توقف اما كيكون توقف تام كيتسمى لابني، او داك التنفس السطحي كتسمى ليبوبني. فهنا كتعتبر كاين داك الاله داك هاد التوقفات وكتعطينا هاد العدد كلشي، يعني كلشي محسوب انه ملي كيفوت واحد العدد فوق 30 توقف في الساعه، فهنا كتكون حاله خطيره. بين 15 و 30 حاله متوسطه، واكثر من 5 مرات في الساعه حاله في البدايه. فهنا كل ما كان التشخيص مبكر وشخصنا الحاله، هناك قلنا كاين حلول اللي كنقترحوها باش الانسان يقدر يتنفس احسن. نعم. نرجعوا للنقطه ديال السمنه وقلتي غادي تكلم عليها دكتور مصطفى الودغيري. نعم. الناس اللي عندهم الوزن زايد في التفسير لهذه الحاله، نعم. شنو العلاقه؟ الاخت عفاف اللي هو اللي كاين انه انسان قلنا ملي كينعس خصوصا كينعس على الظهر ديالو، هاد المسالك الهوائيه هنا اللي كتنفسوا يعني وراء الحنجره، الحجم كيكون كبير، وداك المسالك الهوائيه كتبدا تضيق. مع الاسف كاين رسوم اللي كتوضح هاد الامور. هذيك المسالك كل ما كيكون داك الحجم كبير، كل ما داك المسلك الهوائي كيولي كينقص. يعني هما كيكون اكثر عرضه، لان الجهه العنق ديالهم كيكون شويه يعني الحجم كبير، وهنا وراء اللسان كذلك كيكون الحجم كثير، فكيولي كينقص داك الحجم الطبيعي ديال المسالك الهوائيه. فهما كيكونوا اكثر عرضه كما قلنا. او الناس اللي عندهم مشاكل خلقيه ربما اللسان كيكون كبير، كذلك كيبدا يضغط على المكان ديال فين كيتنفس الانسان، فكيكونوا كيقدر يوقع لهم هذا المشكل. واخا الكرام دائما هذه المره معنا سليم على الخط من مدينه الرباط. صباح الخير سليم. صباح الخير اختي، لاباس عليكم؟ الحمد لله، مرحبا بك دكتور. لاباس عليه بخير؟ مرحبا سي سليم. بارك الله فيك. عندي واحد الوليد دابا عنده 5 سنين، وملي كانت عنده عام وشي حاجه تقريبا عامين دوزت ليه. هو في الليل كيتنفس غير من فمه، ما كيتنفسش من النيفو. كنحس به بحال النيفو مسدود وكيتنفس غير من فمه. نعم، يعني الفم ديالو دائما في الليل كيبقى مفتوح، ما كيسدش الفم ديالو تماما. نعم. وملي كنت بغيت نختمو شحال هذه، كان قال لي الطبيب قال لي راه فيه جلود خاصك دوز ليه على جلود يحيدهم هذا، وما يعني ما ديت ما جبت. ما كانش هذا المشكل باين. واخا. ودابا المشكل ولا باين. دابا في الليل كنحس بالنيف ديالو مسدود تماما وكيتنفس غير من فمه. وفي الصباح المخده كيصبح مريق في المخده، اللعاب ديالو في المخده بزاف. نعم. كيشخر الوليد يا سليم؟ الوليد كيشخر كيدير شي صوت وهو ناعس؟ لا ما كيشخرش، ولكن بعض المرات كيكون يعني السخير ماشي زعما بزاف، على قد السن ديالو، على قد عمره. تماما. نجاوب على سؤالك سليم اللي تواصلتي معنا من الرباط. نعم. بالنسبه للطفل ديال السي سليم، المشكل ديال التنفس، فهو فعلا تم تشخيص ما كيتنفسش من الانف ديالو بالضبط. فهذا المشكل ديال كنسميو حنا الجلود، او بالفرنسيه لي فيجيتاسيون ادينويد. هذوك لي فيجيتاسيون داك الجليدات اللي كيكونوا في الانف هما اللي كيخلقوا مشكل في التنفس، وبالتالي كيولي الطفل يتنفس من الفم ديالو. فهنا في اقرب وقت يعني خصو يشوف طبيب اخصائي في امراض الانف والحنجره والاذنين، باش غالبا كتكون واحد العمليه جراحيه اللي هي بسيطه جدا، باش ينقص ولا كيحيد داك الجليدات، وكيقدر الطفل يتنفس. الا بقات هذه الحاله لهذا الوليد حتى كبر، اشنو ممكن يوقع؟ ممكن يوقع الحاله اللي كنتكلموا عليها دابا اليوم، اللي كيقدر يوقع انه غير يعني باقي صغير، حتى النمو غادي يكون، لان ما كينعش مزيان، ما كيتنفسش مزيان، بالتالي كيكون النمو ما كيكونش طبيعي. المساله الثانيه كيكون عرضه لمجموعه ديال التعفنات، لان هذاك المكان اللي هو غير داك الجليدات غير طبيعي، وبالتالي كيخلقوا مشاكل صحيه، ومنها خصوصا التعفنات كتكون كثيره، وخصوصا انه داك حتى الطفل يعني كما قلنا داك ملي ما كينعش مزيان كيتنفس فمو النهار ما غيدوزوش مزيان، وحتى داك يعني حتى الدراسه ديالو ما غتكونش في المستوى، داك الاكتيفيتي ديالو ديال اليوم كذلك ما غتكونش في طبيعيه. فهنا من هو يجي يشوف طبيب اخصائي قربو. على الحاله اللي كنتكلموا عليها اليوم، وكانت عائشه من مكناس، ربما كانت عائشه من الرشيديه، هي مثال حي دكتور مصطفى الودغيري كيفاش شرحات الحاله ديالها. الا مثلا الانسان ما كانش معاه شي حد في الدار، فهي قالت لحسن الحظ ان الوليدات ديالها كيفيقوها، وبقى الانسان داك الانقطاع ديال التنفس. قلتي راه كاين الناس اللي كيوصلوا 30 مره في الساعه. اشنو ممكن يوقع دكتور الودغيري؟ ممتاز. هذا هو يعني الاهميه من التشخيص، وربما هذا الموضوع اللي اختارينا الاخت عفاف، لان هو خصوصا التحسيس، لانه
كاين مشاكل ربما الانسان ما يعطيهاش اهميه وهي فعلا كتخلق مشاكل من بعد. هذه المساله ديال الشخير ربما شحال من واحد كيقول مساله طبيعيه او يعني الوزن ديالو زايد كيسخر، فهذا الشخير ملي كيكون هذه انقطاعات في التنفس كاين مشاكل صحيه كما تكلمنا انه الانسان كيقدر يوقع مشاكل في حوادث السير كتكون كثيره، حوادث في العمل كتكون كثيره، وكذلك مشكل ديال الضغط الدموي، ارتفاع الضغط الدموي. دابا حاليا الاطباء الاخصائيين في قلب الشرايين والاطباء اللي كيتكلفوا بالمشكل ديال الضغط الدموي فوق ما كيكون مشكل ديال الضغط الدموي ما كيكونش يعني ما كيستجبش للادويه، من ضمن الاحتمالات انه يفكر الطبيب في هذا المشكل ديال لو سيندروم دابني دو سومي او انقطاع النوم. يعني يجب الانتباه للمساله لان كيقدر يرفع الضغط الدموي، وبالتالي ملي كيرتفع الضغط الدموي كيكون مشاكل معروفه ديال القلب والشرايين، كانسداد الشرايين في القلب او جلطات دماغيه كذلك حتى هي كتكون كثيره. كذلك تبين علميا انه الناس اللي عندهم مشكل كيكونوا اكثر عرضه باش يبان فيهم مرض السكري. التفسير ربما علميا باقي كاين ابحاث، ولكن كاين الناس اللي عندهم مشكل كيكونوا اكثر عرضه انهم يكون في كذلك مرض السكري، فكيكونوا مشاكل صحيه كثيره، وخصوصا كما قلنا انه ذاك العياء اللي كيحس به الشخص خلال اليوم، ذاك العياء كيخلق مشاكل كثيره. الانسان ما يقدرش يقوم باي مجهود ولا كيلقى فاشل النهار كامل، ولا يمشي غير شي مكان غير يجلس غيبدا ينعس. ماشي طبيعي انه في واحد المكان ربما ديال العمل او مكان في واحد المكان معين غيولي الانسان غير داك مخيف، داك الجوده الحياه ما تكونش هي هذيك طبيعيه. انقطاع التنفس في النوم دكتور مصطفى الودغيري، واش ممكن على انه لا قدر الله توقع للانسان حاله انه داك التنفس ينقطع في مره، يعني كيبقى التكرار كيف ما قلتي 15 مره في الساعه، من بعد كتوصل 30 مره في الساعه، ربما انه العدد راه كيزيد مع الوقت. واش ممكن لا قدر الله يعني هذا الانسان يتعرض يعني التنفس ينقطع في مره؟ نعم، في بعض الحالات اللي متاخره مع الاسف ما تمش التشخيص، كاين حالات انه ممكن توقع يختنق مثلا او داك يسمى بلا مور سوبيت، يعني داك التوقف ديال دقه القلب. ممكن حالات تقدر تبان في حالات هي نادره ممكن، ولكن خصوصا الناس اللي عندهم كتكون لان كما قلنا بداك الاله اللي كتبين لنا بحال كتعطينا واحد المقياس ديال هذه الحاله، واش بسيطه في البدايه متوسطه او كثيره، لان كاين اللي التنفس كيتوقف ليه 70-80 مره في الساعه. فتصور معايا ان واحد الدماغ كيتدخل كل مره، لان داك التوقف الدماغ كيكون الى سوليسيتي، يعني كيتدخل باش يرجع داك التنفس. فماشي سهل ان الدماغ ما يكونش على راحته في كل وقت، يعني 50 و 80 مره في الساعه، فهي كثيره جدا. الحاله ديال القلب في هذه الحاله كيفاش كتكون دكتور ودغيري؟ كيكون التاثير على القلب يعني مثلا الدقات ديالو والحجم ديالو والتقلصات؟ بالضبط كما قلنا انه كاين تاثير على القلب، تاثير مباشر على القلب انه يرتفع الضغط الدموي. كذلك مشكل ديال الشرايين، دقات القلب كاين عرضه انهم ما يبقاوش منضبطين، كيوليو صراع ولا صراع، وما كيبقاوش منضبطين في الدقات ديالهم، وبالتالي كيقدروا يوقعوا جلطات دماغيه او جلطات في فهنا كيكونوا مشاكل. ضروري انه يتم التشخيص في اقرب وقت باش ما يوقعش هذا المشكل، لانه خصوصا المشاكل اللي كتبان هي على صعيد القلب والشرايين. نعم. فتواصلنا دائما مع المستمعين الكرام، وارقامنا 05 22 46 72 50 51 او 52. غادي نتواصلوا مع ايدير على الخط معنا من ميدلت. صباح الخير ايدير، اهلا وسهلا بك. اهلا والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. دكتور لاباس عليك؟ مرحبا سيدي، اهلا وسهلا. دكتور انا عندي واحد المشكل من الصغر ديالي، دابا كنعس وكيجيني الشخر. دابا الناس اللي كنعس معاهم كيقول لي كنشخر، وشي مرات كيتحبس النفس. نعم. بحال ما عرفتش. شحال في العمر ديالك يدير؟ انا عندي 37 سنه. وهذا المشكل قلتي عندك من الصغر ديالك؟ ملي باقي كنعقل عندي هذا المشكل هذا. والناس اللي معاك كيلاحظوا انك كيتوقف التنفس في الليل، كيشوفوا كتحبس التنفس وكيرجع عاوتاني للحاله الطبيعيه من بعد؟ كيلاحظوا هذه المساله؟ كنوض عادي، غير شي مرات هكا كنفيق بالليل. كتفيق نعم، ما كتنعسش مرتاح. شي مرات ما كنعسش مرتاح. وفي اليوم كيفاش كتحس براسك عادي ولا كتكون شويه عيان؟ ماشي يعني ما كتكونش داك الجوده؟ شي مرات كيجيني شويه الصداع، شويه ما كنكونش عادي. وملي كتكون في خلال اليوم ما كيجيكش النعاس كثير يعني غير كتجلس كيجيك النعاس شي شويه ولا كيغلب عليك النوم في خلال اليوم؟ على حسب العمل، الا كنت هكا خدام كنخدم عادي، الا ما خدامش شي مرات كيجي النعاس. نعم.
شكرا لك ايدير تواصلتي معنا من ميدلت. غادي نمشيو ناخذ مكالمه اخرى كذلك قبل ما نجاوبوا على ايدير دكتور مصطفى الودغيري. ام محمد على الخط معنا من بوعرفه. صباح الخير ام محمد. صباح الخير اخت عفاف. مرحبا بك. بارك الله فيك. صباح الخير دكتور. صباح الخير. الله يجازيكم بخير. يبارك فيك. اختي انا عندي ضيق في التنفس، كنتنفس سواء النهار سواء الليل، المهم بحال في الليل ملي كنكون ناعسه كتشدني شي حاجه بحال شكل كتجبدني من الجهه ديال القلب، كنوض مخلوعه وكنلقى راسي التنفس ديالي مقطوع من النيف ماشي من بحال النيف ديالي بحال اللي درتي لي شي حاجه على النيف ديالي. وكتنفس من فمك؟ ما كنقدر. كتنفس من فمك في الليل ملي كتكون ناعسه كتحس بانك كتنفس من فمك ولا؟ كنتنفس من الفم ديالي ولكن النيف كنحس بحال اللي جبت لي شي حاجه بحال اللي تحطات لي على النيف. نعم. وفي النهار ام محمد؟ وفي النهار بحال كتشدني بحال كنتقال في الصدر ديالي كيتقال، ما كنقدرش نطلع النفس. نعم. ما عندكش مشكل ديال الحساسيه؟ ما فاتكش شي طبيب على هذا المشكل؟ لا مشيت طبيب القلب درت تخطيط قال لي يعني تخطيط مزيان. والجهاز التنفسي مثلا الرئتين وهذا الشيء ما شفتيش الطبيب لا؟ لا اخت عفاف لا. نعم. ما عندكش الحساسيه كيف ما قال الدكتور ودغيا لا ام محمد؟ لا ما عنديش. الغبره مثلا او لا ما كتخنقكش؟ شويه ماشي بزاف يعني شويه. نعم. وشحال في العمر ديالك ام محمد؟ 32 سنه. عندك 32 سنه. الوزن ديالك لانه انا حاسه بك راه في المكالمه في الاتصال كديري مجهود باش كتكلمي. شحال الوزن ديالك ام محمد؟ ديالي 49 اخت عفاف. شحال؟ 49. 49. ضعيفه بزاف. نعم. واخا ان شاء الله نجاوب على سؤال. عندي حتى مشكل، عندي الغده الدرقيه. عندك مشكل الغده الدرقيه. وشنو كتاخذي عليها علاج الادويه ولا شنو؟ والادويه درت عليها عمليه، كنت زولت النص ديالها والنص القالي. زولت كان دار الدور ديالو، في التالي صافي حتى هذاك داك الجزء اللي كانوا مخلينه صافي قال لي الطبيب ما بقاش خدام. نعم. عوض لي بالادويه اليوم حاليا يعني مضبوطه بالادويه. عندك الادويه اللي كتكون مدى الحياه لانه كاين فشل. نعم. كاين فشل فيها. واخا ان شاء الله نجاوبوا على سؤالك ام محمد. شكرا لك تواصلتي معنا من بوعرفه. تفضل دكتور ودغيري نبداو بالسؤال ديال ايدير من ميدلت. نعم. بالنسبه للاخ ايدير ربما الحاله اللي كتكلم عليها ربما يكون فعلا هذا المشكل ديال الصحي اللي كنتكلموا عليه ديال انسداد التنفس. وكيقدر يبقى مرافق الانسان من الصغر ديالو. كما قلنا انه وقال ملي بدا كيعقل هو هكذا. وهو ممكن انه في بعض الحالات كتكون حتى عند الاطفال خصوصا مع التقدم، ولكن بعض الحالات يقدر الانسان في الصغر يقدر يبين هذا المشكل وكيبقى ربما الوالدين ما كيردوش البال. فعلا فهو اللي لاحظ انه فعلا كيتوقف في التنفس في الليل. ربما مساله ديال الشخير انه حتى هو كذلك يحس بها. فهنا ربما الحاله كتستدعي انه يشوف فعلا الطبيب الاخصائي في اقرب وقت باش يتم التشخيص. يعني ملي كيكون عندنا واحد الفرضيه من الافضل انه نشوف هذا المشكل هو الاول، لانه كيقلب هو بنفسه انه في النهار كيحس بعض الوقت انه فاشل ربما في المكان يجي النعاس في المكان في العمل. فهنا ربما هذه العلامات هذيك كما قلنا في البدايه تكون عندها علاقه بهذا المشكل الصحي. نعم. ام محمد من بوعرفه داتنا النقطه مهمه دكتور مصطفى الودغيري. الغده الدرقيه في هذه الحاله لاعبه دور او لا؟ هو الغده الدرقيه ملي كيكون حاله ديال الفشل ليبوتيرويدي الانسان فعلا كيحس داك العياء او كيحس ديما براسو مرخي كيف ما كنقولوا، او لما الحركه قليله، ربما ثقيل في كلامه، ثقيل في الحركه. هذو من العلامات ديال الفشل ديال الغده الدرقيه. لكن الحاله ديال ام محمد انه عملت عمليه فعلا حيد واحد جزء من الغده الدرقيه، وملي كتحيد داك الجزء كينقص شويه من داك الفعاليه ديال الغده، وبالتالي كنضطروا ان نعطيوه في بعض الحالات ماشي دائما كنضطروا ان نعطيو هذه الادويه الهرمونات باش يكون توازن في الجسم. فهنا كتستعمل الادويه ولا قلت انه التحليلات كتكون عاديه، لا تيساش اللي كنديروا فهي عندها عاديه. فهنا ماشي ما عندهاش علاقه بهذا المشكل اللي كتكلم عليه. هنا كذلك ضيق التنفس قلت سواء بالنهار او في الليل. هنا كنصحها تشوف تبدا بالطبيب الاخصائي في الامراض الصدريه. ربما يكون مشكل اما ديال الحساسيه او مشكل في التنفس او واش مشكل ديال الثقه او مشاكل اخرى صحيه. فانا كنصحها في هذه الحاله ماشي العلامات اللي تكلمنا عليهم في الحاله المرضيه اللي كنتكلموا عليها اليوم، ولكن من الافضل تبدا بطبيب اخصائي في الامراض الصدريه. نعم. نتواصلوا هذه المره مع ابو قيس على الخط معنا من مدينه الرباط. صباح الخير ابو قيس. صباح الخير عفاف. اهلا وسهلا بك، مرحبا بك معنا. الله يبارك فيك. كذلك الدكتور السي الودغيري. مرحبا سيدي، اهلا وسهلا. كنشكركم على هذا البرنامج الشيق. العفو. قيس شحال في عمره؟ ابو قيس شحال في العمر ديال قيس؟ 45 سنه.
الوليد لا قيس. اي 7 سنوات. 7 سنين ما شاء الله. الله يخليه لك ان شاء الله. الله يخليكم وتمنيتوا جميعا. يا رب. كنشكرك الدكتور، وعندي واحد السؤال الدكتور. نعم سيدي. هذه تقريبا استاذي 8 شهور تقريبا. كنكون ناعس بالليل هكا بخير وعلى خير. شويه كتقطع لي النفس، انا كنت نسحب بحال كتجيني بحال القلب، فهمتي؟ يجيني بحال الاتجاه اليسار ديال القلب ديالي. ونقول فيها لا استاذي، مشيت شخص درت تخطيط القلب الى اخره، الامور عاديه. نعم. ابري واحد الاستاذ هو ماشي في التخصص ديال التنفس ولا هذه، شفتو زرتو الى اخره، خديت واحد لي فيتامين، عاونت بواحد لي فيتامين هما نيت قدامي اللي ذكر الاسم ديالهم. المهم ولا اي حتى شي حاجه ما تغيرت يا استاذ. نعم. والحاله كتجيني تقريبا حتى 2 مرات 3 في الليل. قد تكون مثلا ابتداء من 12 مثلا 1:30 نقفز بحال هكا، عاود نوض تقريبا 3 دقائق 4، عاودوا بلا مشط الرجيم غادي نقراو شويه القران، عاوتاني نرجع للناس بحالاتي، عاوتاني تقد الليله ما تجيش، 3 ايام تجي. وهاد الحاله ما عرفتهاش يا استاذ، ما فهمتش والو. نعم. واش كاين مشكل ديال الشخير اللي تكلمنا عليه قبيله؟ لا استاذ ما كاينش الخير. لا وهذا المشكله ديال الله بدات هاد الشهور الاخيره، يعني عندك 8 شهور عندك كتكون ناعس حتى كتقفز، يعني كتحبس حتى كتقفز، كتحبس التنفس وكتقفز. هادشي اللي قلتي ياك السي؟ نعم داكور. ابو قيس نسولك غير على الوزن ديالك واخا؟ نعم. تفضل. شحال عندك في الوزن والطول؟ 65. على شحال في الطول؟ الطول تقريبا ما نقولش بالضبط تكون شي 61 متر و60. لا كثار. نعم. كنت كثار المهم القانون ديال المخزن فايتينو، فهمتي داك العبار ديال. واخا شكرا لك ابو قيس تواصلت معنا. اسمح لي اخت عفاف باش نسول السي ابو قيس، غير بالنسبه يعني الحياه اليوميه ديالك، كاين شويه ديال الضغط النفسي ربما في العمل او في الحياه اليوميه، يعني كاين شويه ديال الضغط المساله؟ لا عكس تنقول بدون هكا بعد عبد ربي تنقول بحال فكاهي كاع هكا. نعم. ربما انا تنتواصل في هذه الاذاعه المحبوبه بزاف مع عفاف مع نعم. يعني انا هكا داير، ما عنديش مشكل يا استاذ. نعم. العكس ضحوكي كاع. نعم. ضحوكي ما كنتقلقش انا، ما تنحمش كاع تقلق نهائيا، لا ليا لا للجامعه استاذ العزيز. الحمد لله. واخا ابو قيس شكرا لك تواصلتي معنا من الرباط. غير المعيار تغير ابو قيس، اليوم الدراسات كتقول اكثر الناس اللي كيضحكوا ربما اللي كيكونوا حتى في المجمع دائما مطلوبين، فين فلانه، لانه في ديك الجلسه وديك اللمه كيعطيوها تيقولوا راه ربما هما اكثر الناس اللي كيكونوا مخبين شي حاجه من الاحزان. نعم بالضبط. تفضل دكتور وفاء. بالنسبه للاخ ابو قيس، هذه الحاله اللي يعني منها انه انقطاع التنفس في اليوم، كيقفز ربما وكينوض ويرجع النوم الطبيعي ديالو، تقدر تبقى مره في 3 ايام او مره في 4 ايام، قال انه ما كيشخرش. ربما الناس حتى العائله ما لاحظوش هذه المساله، فمن المستبعد انه يكون هذا المشكل ديال اللي كنتكلموا عليه اللي هو السيندروم دابني دو سومي او انقطاع التنفس خلال النوم. هنا شاف الطبيب ديال القلب ممتاز، لان اول حاجه كنبداو هي دقه القلب، ربما يحتاج نشوفوا التخطيط ديال القلب او نشوفوا الضغط الدموي، مهم جدا. كذلك ربما من الافضل يشوف طبيب اخصائي في امراض الصدريه واش ما كاينش مشكل ديال حساسيه او شيء من هذا القبيل. لكن كما قلت الاخت عفاف، هذه الحاله ديال هذا الفياق باللي فات الشكل ويرجع وينعس، فهنا ربما حتى الطبيب اللي شافو عطى بعض الفيتامين، ربما عطى دو مغنيسيوم باش ينقص عليه شويه داك الضغط، ربما باش يساعدوا في التنفس. ربما هي حاله عابره، يعني فعلا ما كاينش الوقت باش ندخلوا في التفاصيل بزاف معاه، باش نسولوه بصفه عامه العمل ديالو او المحيط العائلي ديالو، فغادي يقدر يساعدنا. لكن اللي مهم انه نتيقنوا بان ما القلب وما كاينش مشكل في التنفس، ونعم والعلاج كيقدر يكون بسيط ومواكبه نفسيه.
واخا دكتور ودغيري غادي نرجعوا للوضعيه ديال النوم لانك شرتي لها وكذلك هي لعبه دور في هذه المساله وقلتي على انه ديك الوضعيه ديال الظهر هي اللي كتزيد ربما بالضبط من هذه الحاله. بالنسبه مثلا للناس اللي كينعسوا كذلك على الجهه اليسرى كنقدروا نشوفوا عندهم هذه الحاله، ممكن توقع هذه الحاله والانسان مثلا ناعس على الجنب ديالو اليسار. هو الاخت عفاف علاش قلنا الظهر؟ لان الظهر اللسان كيرجع شويه للور. نعم. فذاك ملي كيكون الحجم ديال اللسان كبير وملي كيكون الحجم ديال بصفه ديال العنق كيكون الحجم كيكون كبير، فهنا في عندك المسالك الهوائيه اللي عندها واحد الحجم معين كتبدا تضيق، فربما ذاك الضيق يكون بسيط، الانسان يتنفس عادي وما يكونش داك الشخير، او ذاك الحجم كيبدا يضيق بشكل كثير وبالتالي ما كيدوش ذاك الاكسجين العادي للصدر، واللي ما داش الاكسجين ديال الصدر ما غيدوش الاكسجين للدماغ وغيوقع اذا هذه الحاله كتكون في الوضعيه ديال الظهر. اما بالنسبه للجانب الانسان يعس على الجانب اليسرى ديالو، فهنا من الافضل انه الانسان يعس على اليمين، لان اليسار الضغط على القلب وعلى الشرايين، فمساله غير طبيعيه. الانسان ينعس على اليمين باش كيريح القلب ديالو وكيريح الدماغ ديالو كذلك. رجعنا دائما باش نواصلوا حلقه اليوم في برنامجكم صحه وسلامه رفقه الدكتور مصطفى الودغيري، طبيب اخصائي في الطب الباطني وامراض الشيخوخه، والموضوع ديالنا اليوم على انقطاع التنفس خلال النوم. فاصل وراجعين. لاله مولاتي كتضرب لكم موعد يومي، فقرة كلها نصائح وحيل غادي تفيدك في المطبخ ديالك سيداتي، طرق تقليدية وأخرى عصرية للحفاظ على الأطعمة والمنتوجات الموسمية وتخزينها لمدة أطول. هادشي كامل في عينك ميزانك. فقرة جديدة برنامج لاله مولاتي برعاية كارفور، 80 قص والثقة تزيد. صحة وسلامة من 2 حتى الجمعة من 9 حتى 10 على ميد راديو الإذاعة القريبة منكم. ودائما حتى تواصلنا مع المستمعين الكرام، ارقامنا مفتوحه 05 22 46 72 50 51 او 52. غادي نمشيو هذه المره قبل ما ناخذ مكالمه اخرى معنا دكتور ودغيري باش نتكلموا على نقطه اساسيه ورئيسيه في هذا الموضوع هذا، هو العلاج. نعم. العلاج في الحالات ديال انقطاع التنفس خلال النوم. نعم ممتاز، لان فعلا الهدف من هذه الحلقه اليوم انه تم التشخيص مبكر، وبالتالي كاين اقتراحات من ناحيه العلاج. العلاج ما كاينش يعني اقراص، ما كاينش ادويه، ما كاينش سيروم، ما كاينش. العلاج هو عباره على واحد القناع كيدار في الانف، وهو كيكون مباشره عنده واحد مع واحد الاله. هذيك الاله كتعطي واحد لا بريسيون، واحد الضغط اللي هو بوزيتيف، يعني ضغط ايجابي مستمر، كيكون بريسيون بوزيتيف باش داك المسالك الهوائيه ما كتسدش، كتبقى محلوله. اذا الماسك اللي كيديروا الانسان في النعاس، والانسان اللي كيشوف هذا الماسك وكيشوف هذه الاله غريبه، يعني غينعس بهذاك الماسك فعلا. فهنا خصكم مواكبه نفسيه باش يتقبل، لانها ربما الناس ما عرفتش كيسمعنا شي حد اللي عنده هذا المشكل الصحي، لان الناس كيتعودوا على هذه الاله ولا هذا الماسك، القناع كيتعودوا عليه من بعد، فكيولي ينعس به، وفي الصباح كيحيدوا. لان المشكل كيكون فقط في النوم في الليل. اللي ينعس مزيان بالليل في النهار غادي يدوزو عادي، وهنا غادي يحس الناس كيحسوا انه الحياه ديالهم كتبدل 100%. كينعس مرتاح، كيولي كيركز احسن، كيولي يقدر الرياضه ديالو، عنده الضغط الدموي كيولي ضابط. فكتبدل داك العياء اللي كان كيحس به، وداك عدم التركيز، وداك الفشل اللي كيحس به خلال اليوم ما كيبقاش نهائيا، لان الاكسجين كيولي يوصل للدماغ. فهاد الاله هذه فهي كدوز لنا ماشي الاكسجين، كدوز لنا الهواء، يعني ليغ امبيون، غير هو كدوزو بواحد لا بريسيون، واحد الضغط اللي هو شويه مرتفع، باش بريسيون بوزيتيف، باش كيبقاو داك المسالك كيبقاو محلولين ما كيتسدوش، فكيبقى خلال الليل وكيتحيد في النهار، والانسان كيمشي عادي. الماسك ممكن للصغار والكبار، حتى الوليدات الصغار الا كانت عندهم هذه الحاله. ملي تشخص هذه الحاله المرضيه كيكون الماسك كاين انواع وكاين اشكال، لكن كاين مختصين في هذا المجال اللي كيشوفوا على حسب الحاله، على حسب ولكن هو يعني الهدف منه انه فعلا يخلي واحد الضغط اللي هو مستمر على المسالك الهوائيه باش ما تسدش. نعم. طيب دكتور ودغيري، هذا الماسك شنو من بعد كيحتاج عنده واحد المده حتى هو ديال الصلاحيه؟ الماسك فعلا، لان اي اله خصها تكون مراقبه، المختصين كيكون واحد المراقبه باش يشوف فعلا واش تقوم الدور ديالها ولا لا، واش داك لا بريسيون اللي كتعطى مضبوطه ولا ناقصه او لا زايده. فكتكون مراقبه مع المختصين في هذا المجال اللي كيعطيوها هذه الالات، والاخصائي خصوصا كما قلنا
الاخصائيين اللي كيتكلفوا بهذه الحاله المرضيه هما الاخصائيين في الامراض الصدريه والاخصائيين في امراض الانف والحنجره والاذنين. نعم. في تواصلنا دائما مع المستمعين الكرام، هذه المره غادي نمشيو لمجموعه من الرسائل باش نجاوبوا عليها كذلك الا سمحتي دكتور ودغيري. فمعنا SMS هذه المره من عند المستمعه الكريمه اللي هي ورديه، كتقول انا عندي وليد في العمر ديالو 12 سنه، الشخير يلاه لاحظته عنده دابا هذه تقريبا المده ديال 3 شهور، هو كان شارك في شي مسابقه في المدرسه، شي مسابقه رياضيه كتقول، وقع ليه شي مشكل انه طاح، الوقت اللي طاح كان ربما الوليد غوت، وقالت دائما دابا الوقت اللي كينعس كيتفكر ديك الغوته ديالو كيغوت، ومن بعد كيمشي ليه التنفس في مره، يعني لما فيقاتش الوليد ما كيقدرش يتنفس نهائيا. فكتسولك واش هذه حتى هي داخله في الحاله اللي كنتكلموا عليها اليوم دكتور ودغيري؟ نعم. المساله ديال هذه الحاله ديال الوليد ديالها الشخير كما قال بالليل، خصها الثقه بان ما كاش ملي طيح ما وقعش واحد الكسر في الانف، لان ملي كيكون كسر في الانف كيقدر ينقسم الحجم ديال المسالك ديال الانف، وبالتالي الهواء ما غيدوش بصوره طبيعيه. نتيقنوا ان ما وقعش مشكل، شوف مع الاخصائي في الانف والحنجره باش ما كاينش مشكل. هاد ربما هاد الشيء اللي كيوقع في شكل كثير ربما كذلك صدمه نفسيه كما قلنا، انه كيتفكر ربما ذاك الطيحه اللي كانت، ربما ذاك الصدمه اللي كانت اللي حتى هي تقدر تساهم بشكل كبير في هذه الانقطاعات ديال التنفس خلال النوم. واخا نمشيو لSMS اخر كذلك من عند مستمع كيسولك دكتور ودغيري، واش الانسان ملي كيحس بهذا الانقطاع ديال التنفس في النوم الا جاتو ديك الكحبه او الكحه مزيانه واش كتعاونوا؟ هذه ملي الانسان كيتنفس كما قلنا الاخت عفاف كيتنفس من الفم ديالو، بالتالي الفم غيكون كينشف وداك القصبات الهواء حتى كتنشف، يعني فكيولي داك الكحبه وداك السعال اللي كيكون رده فعل، لان ما كيكونش داك لوميديفيكاسيون، ما كيكونش داك الترطيب ديال اللي كيكون فكيكون الفم هو اللي محلول. الفم ماشي من ديال التنفس كيجي من الانف، فداك الفم اللي كيبقى مفتوح كيقدر يوقع مشكل ديال هذه الكحبه ماشي طبيعيه، غير طبيعيه. واخا كاين شي اسعافات اوليه ربما الانسان لما كتبان عنده الحاله لاول مره دكتور ودغيري قبل ما غادي يمشي يشوف الاخصائي وينصحوا بالماسك؟ حنا قلنا عنه العلاج اليوم راه متوفر، اله اللي كتبقى مصاحبه هاد الناس ويعني كتعطي حتى جوده بالنسبه للحياه ديالهم، كيوليو مرتاحين، كيوليو كينعسوا مزيان. واش كاين شي اسعافات اوليه مثلا الانسان اللي كان غادي يعيش هاد الحاله لاول مره شنو يقدر يدير؟ كنعرفوا مثلا بالنسبه للذبحه الصدريه كيقول لك مثلا ديك الانسان الا قدر مثلا كيبقى داك الضغط على الصدر ديالو ولا على باش كيساعدوا كينصحوا انه تكون ديك الكحه. واش كاين شي اسعافات اوليه؟ لان اللي مهم هو التشخيص، يعني ما كاينش شي حاجه نقدر نعطوها له، ماشي الاكسجين، ما حتاش هو الاكسجين، حتى فقط الهواء يكون كما قلنا اللي غيبقى مستمر باش ما تسدوش داك المسالك الهوائيه. ما كاينش شي حاجه كدار بصفه يعني مستعجله، اللي غيدار بصفه مستعجله هو يشوف الطبيب المختص في اقرب وقت باش يتم التشخيص. نعم. غادي نمشيو للSMS هذه المره من عند لطيفه كتقول انا مصابه بداء السكري وكنشخر بزاف لدرجه انه حتى الوليدات ديالي كيهربوا من البيت، حتى حد ما كيبغي ينعس حدايا نهائيا. كتقول لك مع داء السكري واش كاين شي حل الشخير دكتور ودغيري؟ نعم. فهذا المشكل ديال الشخير كما قلنا ربما الناس اللي عندهم السكر لاحظنا ان هذا المشكل كيكون عندهم اكثر كيف ما الناس اللي عندهم ارتفاع الضغط الدموي. فهنا ما عرفتش الوزن ديالها ولا يعني واش عندها سمنه او لا، لكن هي معرضه ان فعلا يقدر يكون عندها هذا المشكل ديال توقف التنفس خلال النوم. فمن الافضل انها تشوف الطبيب الاخصائي باش نشوف واش كاين هذا المشكل ولا لا. كذلك تشوف اخصائي في الانف والحنجره واش ما كاينش مشكل في الانف ديالها او في المسالك الهوائيه ديالها. نعم. شكرا لكل الشكر الدكتور مصطفى الودغيري، طبيب اخصائي في الطب الباطني وامراض الشيخ، وخفتينا اليوم في الموضوع ديال انقطاع التنفس خلال النوم، فان شاء الله الصحه نتمنوها لك ولكل المستمعين الكرام. شكرا لك. حنا وصلنا لنهايه حلقه اليوم من برنامجكم صحه وسلامه، وغدا ان شاء الله غادي يجمعنا موعد جديد مع موضوع جديد دائما كيهم الصحه والسلامه ديالكم. لكم اطيب وارق تحيه من عفاف ماجد، رفقتكم وراء الميكروفون سعيد عقال، كانت معايا في الاخراج وسامحه الشوبي مشكوره، كان في استقبال مكالماتكم. صبيحه سعيده، الى اللقاء.